السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم معايا في هذا الفيديو. اليوم جيت لكم بواحد الموضوع فريمون تري امبورطون. كلشي كيهضر على كيفاش ندير ربح الفلوس من الانترنت. واش هادشي كيمكن ولا لا؟ Alors normalement كاينين دو شوز. هنايا كاينين دي سبام اللي هما كتلقى دي سيت كيقول لك دير لي الكابتشا وتاخذ الفلوس 0.15 او 13 او 20 سنت، او مثلا دير كوبي كولي وتربح الفلوس. هادو كاملين سي دي سبام كياخذوا لينا لي داتا ديالنا او لي زيميل او لي زادريس اي ابري كيعاودوا فيهم البيع. باغ كونطخ كاينين دي سيت اللي هما فريمون تري كونفيونس او تري اونيت. ابري اليوم جيت لكم بواحد لو سيت اللي هو ابورك. هاد ابورك سي فريمون سي تري كونو و فيابل. غادي نشوفوا في هاد لا فيديو كيفاش غادي نديرو فيه الانسكريبسيون وكيفاش غادي نديرو نموديفيو فيه لي سكيلز ديالنا. Et à la fin ديال هاد لا فيديو بالنسبه للناس اللي بغات باش تستافد من التيليشارجمون ديال ليلوستراتور غراتويتمون، تخلي لي ان بتي كومونتير وتصيفط لي ان ميساج بريفي باش نقدر نصيفط ليها لو لين ديال التيليشارجمون. بركه من الهضره، ندوزو نشوفوا لا براتيك. الوغ كيف كنا شفنا في لا بريزونطاسيون، اليوم عندنا هاد لو سيت اللي سميتو ابورك. هاد ابورك هو واحد لو سيت كيجمع لينا كاع لا كليونتيل ما كنمشيوش ندوروا عليها حنايا في الانترنت. هاد لو سيت هذا كيجمعها لينا وكنخدموا معاهم فريلانس. الوغ هاد لو سيت هذا كيجمع بزاف ديال لي دومين اللي هما كنشوفوهم هنايا، فحال ان اكزامبل ديفلوبمون ويب، ديفلوبمون دابليكاسيون، لي ديزاينر، ريتينغ. بالنسبه للناس اللي كيديروا لا ترادكسيون، الناس اللي كيديروا ترادكسيون كيقدروا يكليكيو على هاد الكوتي هذا وكيشوفوا بزاف ديال لي زوفر. لادمين سبورت، كاستم سيرفيس، الماركتينغ، فوالا. ولا ليست كاينه هنايا بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا ديزاين ويب ولا لي ديزاين ديال لي لوغو. الناس اللي كيهتموا بهاد لي زادوب هادو كيخدموا بيهم، يعني بلان شوا. الوغ اهم حاجه هنايا اليوم عندنا هي سيناب. الوغ غادي نكليكيو على سيناب et après كيعطينا لو شوا سوا افيك جوجل ou bien غادي نكريو ان ايميل par ايميل. الوغ غادي نجيو لهاد لو سيت هذا اللي هو طون ميل. الوغ غادي نديرو كوبيي et après غادي نرجعو لو سيت ديالنا غادي نديرو après كولي et après كونتينيو. après غادي يقول لنا واش غادي نكملو بلا سوسيتي ولا غادي نكريو اون اكونت. غادي نديرو نو ثانكس. et après هنايا غادي نكليكيو، غادي نشوفو هنايا الايميل ها هو ديالنا. et après غادي نديرو الفيرست نيم واللاست نيم وكل واحد غادي يدير السميه ديالو. من الاحسن تكون السميه اكزاكت عندكم في يعني في لي اي دي ديالكم. مثلا غادي نديرو دافيد اليكس. et après غادي نكريو مود باس. et après هنايا البي ديالكم غادي تسيليكسيونا اوتوماتيك. et après هنايا غادي نقولوا ليه بغينا نخدموا في لو سيت كوم فريلانسر. et après هنايا تكريو اليوزر نيم ديالكم. هو كيعطيكم ان يوزر نيم اوتوماتيك. et après yes I understand. et après créer. Voilà. Et après, غادي يصيفط لينا la vérification par email. et après غادي نجيو الايميل ديالنا هنايا. effectivement غادي نلقاو هنايا la vérification. voilà verify email. voilà. et après غادي عاوتاني نكليكيو على اللوغو هنايا. غادي يعطينا هاد لاباج هادي. الوغ هنايا كيقول لك مرحبا بك في هاد لو سيت هذا. et après غادي نديرو كونتينيو. et après غادي نكليكيو على ستارت ماي بروفايل. هنا غادي يقول لك واش غادي تكمل مع لينكدين باش يغولي لينكدين ديالك مع هاد لو سيت هذا. وبالمناسبه هنايا كنقول لكاع الناس اللي باغيين يخدموا فريلانس
اوبليغاتوار خاصو يكون عنده هاد لينكدين لان كيدوروا عليكم في لينكدين لان لينكدين سي فريمون دابا هي السي في ديالك اون لين الوغ حنايا غادي نديرو ليه مانيولي ابخي هنايا غادي نشوفو الكاتيجوري الوغ نورمالمون هاد لو سيت هذا لاستوس ديالو خاصنا اوبليغاتوار باش ندخلو بالديفلوبمون موبايل والسوفتوير ديفلوبمنت لان هاد لي دومين هاد الدومين هذا سي تري دوموندي الوغ اون فوا كندخلو بهاد الكاتيجوري هادي كي اكسبتينا فيت في اي ابخي هنايا غادي نشوفو موبايل ديفلوبمون et après هنايا غادي نديرو développement mobile و développement web هو كيعطيها لك اوتوماتيك mobile app development et après نديرو واحد اخر iPhone app development et après نكليكيو next et après غادي نديرو هنايا l'expérience ديالنا intermédiaire et après عاد كيمكن لينا نبدلوها بالنسبه للناس اللي ما عندهمش l'expérience نديرو next et après غادي نديرو l'éducation alors بالنسبه لl'éducation هنايا غير باش غادي اكسبتينا لو سيستيم et après عاد نبدلو نشوفو كل واحد غادي يدير لي زيتود ديالو alors هنايا نديرو زونيفرسيتي اللي هما مطلوبين في هاد لو سيت مزيان Stanford University et après نخليو هادشي après يعني بالنسبه للإدوكاسيون ديالنا غادي نخليوها après save et après next après نديرو next après هاد لاباج هادي نديرو next alors بالنسبه للنيفو ديال لونغلي ديالنا alors لونغلي هنايا غير باش ياكسبتي لينا لو سيت et après كيمكن لينا باش لان لا لونغ هنايا سي با تري امبورطون لان على حسب كاينين دي كليون اللي هما دي زاراب كيمكن لينا نخدموا معاهم كاينين دي فرونسي كاينين فريمون من العالم كامل alors هنايا باش ياكسبتينا لو سيت لان لو سيت كومبليتمون اون انجلي غادي نديرو هنايا I write and speak this language very well alors et après next alors هنايا بالنسبه للويج بشحال باغي تخدم غادي نديرو لا مويان الويج اللي هو 15 دولار alors هنايا كيقول لنا بان الا خدمتي ب 15 دولار لو سيت غادي ياخذ ليك 3 دولار et après غادي تبقى لك نتايا 2 دولار ديالك et après next alors هنايا غادي نديرو مثلا ويب موبايل او موبايل alors et après هنايا باش غادي اكسبتيونا فيت في alors هنايا غادي نديرو سكيل هنايا ديالنا et après ما يكونوش الاخطاء نحاولوا ما يكونوش الاخطاء بحال هكا هاد اوفاب فوالا alors هنايا ما كاينينش الاخطاء et après نديرو next alors بالنسبه لا فوتو هنايا ان اكزامبل انا خديت هاد لا فوتو هادي alors كندخلو ليماج كنديرو ابلود et après كندخلو ليماج ديالنا اللي خصها تكون بروفيسيونيل الباك جراوند ديالها خصها باش تكون بال يعني ما خصهاش تكون في دي كولور ولا شي باك جراوند وحده اخرى من غير النورمال alors بالنسبه لو سيت هنايا كيحتاج واحد لا كاتيجوري ديال ليماج اللي كتكون 300 x 300 alors 300 بيكسل x 300 بيكسل باش كيتقبل لينا تري بيان في هذا لو سيت هذا كنصحكم بهذا لو سيت هذا اللي سميتو ريسايز ايميج هذا لو سيت كتدخل هنايا ليماج ديالك et après كتقاد ليها 300 x 300 et après كدير ريسايز ايميج انا ديجا صايبتها غادي نجيو سيليكت بروفايل ايميج وغادي نديرو ليماج ديالنا
Alors voilà, l'image كتجي professionnelle, le background ديالها خصها تكون pâle, ما تكونش فيها des trucs vraiment pas professionnels et l'image خصها تكون فهاد la performance هادي. Et après كنديرو save. Voilà, la photo كتكون عندنا فهاد التيب هذا. Et après next. Et après هنايا كندخلو l'adresse ديالنا اللي هي في البلاد اللي حنايا ساكنين فيها. مثلا هنايا غادي نديرو Vancouver. Et après code zip. Voilà. Et après next. Et après كندخلو هنايا الموبايل ديالنا. Après كندخلو numéro de téléphone. Voilà. Profile ديالنا ها هو هذا تصايب. Après نديرو submit. Et voilà, le profil ديالنا ها هو هذا تقاد. Alors t'acceptes, il n'y a pas de souci. Alors هنايا les offres اللي هما كاينين كيعطيك les offres اللي نتايا مدخل في scale. Alors mobile application developer, UX designer. مثلا هنايا غادي نديرو design web. Entrée. Et après كيعطينا هاد 19522 jobs found اللي لقى ديال الخدامي. الوغ هنايا اليو اي ديزاينر, الفول ستاك ديفلوبر هادو بالنسبه لي ديفلوبور, ويب ديزاينر, يعني هادو الخدامي اللي هما مطلوبين بزاف. الوغ كنجيو لهاد الكوتي هذا اللي كنشوفوه هنايا بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ليكسبيريونس وباغيين يبداو الخدمه. سوا كنكليكيو هنايا هاد ليفل, هاد لو سين هذا ديال الدولار اللي بالنسبه للناس اللي ما غيتخلصوش بزاف. هنايا بالنسبه للدو سين ديال الدولار كوميم 10400 اوفر, وهنايا بالنسبه للناس اللي هما اكسبير كاينين 7400 اوفر. الوغ حنايا غنكليكيو على الاولى ان سين دولار بايمنت فيريفايد, يعني لو سيت كيضمن لك حقك من هاد لو كليون هذا. الوغ هاد لو كليون هذا داير لينا ما بين 10 دولار حتى ل 25 دولار لهاد السيرفيس هذا اللي غادي نديرو ليه. هذا الفول ستاك, فوالا ويب ديزاينر. الوغ بالنسبه للناس اللي كيسولوا كيفاش غادي نديرو حنايا ناخذوا الفلوس ديالنا, كنجيو لهاد فاند وورك بروفايل, وي بروفايل سيتنجز, et après get paid. alors كيطلع لينا هاد لا سيكوريتي, دا كيسيون دو سيكوريتي. alors شنو غادي نختارو, favorite sport team, et après alors sport team, alors Calgary team. I understand. كتميلي هادي على حسب بغيتي تخلي راسك كونيكتي ديجا فهاد لو سيستيم هذا او لا. سيف. فوالا هادي كيطلع لك هنايا بالنسبه للناس اللي ساكنين في الميريكان او كيخلصوا لي تاكس في الميريكان مي هما اوتسايد من لي ستازوني.
الوغ خصهم يعمروا هذا الفورمولير هذا. بالنسبه للبايمون ديال لي تاكس، الوغ على حسب الدوله فين نتوما واش كتخلصوا لي تاكس او لا. الوغ بالنسبه لهذا الكونت هذا سي زيرو. الا كان عندك هنايا الفلوس كيكون ديجا عندك هذه اكتيفي جيت بايد ناو، الوغ كتكليكي عليها وهنايا كدير اد ميثود، يعني هنايا كتدخل سوا الباي بال سوا البيونير سوا لي كونت بانكير ديالك. الوغ هنايا دايرين ديريكت يو اس بانك، ولا مثلا هذا هنايا يعطيك كندا سيليكسيوني لان ديجا لادريس ديالنا في كندا. الوغ هنايا غادي تخلص هاد 0.99 بالنسبه للشونجمون ديال الدولار ما بين الدولار الامريكاني للدولار الكندي. اي ابخي سيت اب، كتكليكي على سيت اب راك كونيكتي. هذا بالنسبه للبايمون. باش نبدلوا البروفايل كنكليكيو على بروفايل. الوغ بالنسبه لينا حنايا ماشي دي ديفلوبور موبيل، الوغ كنجيو لهاد القلم اللي كاين هنايا كنكليكيو عليه وكيمكن لك هنايا تبدل اللي بغيتي، كيمكن لك تكتب اللي بغيتي هنايا اي ابري سيف. عاوتاني كنجيو للخلاص ديال الساعه كنكليكيو على هذا القلم وكنديروا شونج. هنايا عاوتاني هاد الديسكريبسيون الا ما عجباتناش كنكليكيو هنايا وكنبدلوا الديسكريبسيون. بالنسبه لهادي بورتفوليو، portfolio c'est très important. Il y a déjà un travail enregistré كيمكن لك تنجستري هنايا باش لو كليون فاش كيكون كيدور وكيشوف البروفيل ديالك كتبان ليه التصويره منين نتايا لي فوت ديال الناس عليك. الوغ هنايا كيشوف البورتفوليو ديالك اشنو داير كيل ديزاين كيل سيت بحال هكا. هذا لو سي في ديالك، او كدير هنايا لينكدين ديالك كيكون ديريكت غوليي. الوغ هنايا كدير واش انت افيليبل او لا مور ذان 30 hours بير ويك كيمكن لك باش تبدلها. لي لونغ كيمكن لك باش تبدلهم هنايا. ليدوكاسيون كيمكن لك تزيد ايدوكاسيون او تبدل هاد لونيفرسيتي اللي انت ديجا داير هنايا. فوالا هذا لو سيت هاد لو سيت هذا زعما سي تري كونو و سي كونفيونس. الوغ بالنسبه بغيت نوريكم واحد المساله هنايا بالنسبه للناس اللي كيقولوا كاينين دي سيت ديال الربح الغابيد. الوغ نشرح لكم واحد شويه. هذا واحد rapidworkers.com. الوغ هاد لو سيت هذا حتى هو كيمكن لك باش تخدم فيه. هنايا الويج ديال البيمنت وهنايا لي مينوت ديال هاد الخدمه اللي غادي ندير هنايا. ان اكزامبل انا لقيت قبيله واحد الخدمه عطينا هنايا شنو الخدمه اللي غادي نديرو. go to the site هو هذا لو سيت. et après put your real zip code يعني الكود بوستال ديالك الحقيقي كديرو هنايا. I will not pay if you are not from the US يعني ما غيخلصكش الا كنتي ماشي من الامريكان. et après كدير له سكرين شوت يعني خصك تدخل الكود زيب ديالك وخصك باش تكون في الامريكان ودير ليه سكرين شوت. الا ما درتيش الريال زيب كود راه ما غيخلصكش. سكرين شوت افتر بوتينغ زيب كود. ابخي هادشي هاد السكرين شوت كديرها هنايا كدير سكرين شوت ديالك في هاد الكوتي هذا ابخي كدير كونفيرمي. الوغ شنو استفدنا من هاد لو سيت هذا؟ كاينين كنلقاو هنايا دي زوفر اللي هما فريمون سكام ماشي حقيقيين. مي هو البلوز امبورطون هنايا كتلقى دي جون او دي سوسيتي اللي باغيين ياخذوا من عندك الكود زيب او معلومات كثر عليك نتايا يعني ريال 0.15 سنت يعني سي فريمون ريان. مثلا غادي نشوفوا اي واحد كيف ما كان سامبل سيناب. الوغ هنايا نشوفوا هاد ليكزامبل هذا. فوالا هنايا كاينين مهم هذا ما سي ريان. الوغ هنايا كدير go to this link from your mobile. الوغ علاش from your mobile؟ باش كياخذ ليك الاي بي ادريس ديالك et après answer 3 easy questions après confirmer باش تاخذ هاد 30 سنت سكرين شوت السبميتينغ
of your email يعني فاش تدخل الايميل ديالك لا بلوبار ديال هادو كيكون الايميل خاصو اوبليغاتوار باش يكون ايميل ريال et après كدير ليه هنايا لي سكرين شوت et après كدير له كونفيرمي لو امبورطون هاد لي سيت هادو سي سكام الوغ ما نثيقوش فيهم يعني ماشي هادشي هو البلوز امبورطون هاد 0.30 الوغ الا ضربناها في هاد 5 مينوت يعني كتلقى راسك كتخدم 3 4 5 ديال السوايع وتصور واحد 10 دولار ولا 5 دولار الوغ سي با لا بين الوغ سي فريمون هادو سكام هذا هو الفرق ما بين هاد Upwork وما بين هذا يعني هنايا سي فريمون با بروفيسيونيل ما كتعرفش راسك مع من كتعامل لي داتا ديالك ما كتعرفهمش فين كيمشيو اي فوالا باغ كونط هذا لا يعني فريمون كيكون انregistré كيكون عندك لي تاكس ديالك كيكونوا دي غراند سوسيتي هنايا سي فريمون على حسب شنو علاش ندورو مثلا ندورو على لي لوغو هنايا لوغو سي ايبر سامبل Alors, شوف les sociétés اللي كيتعاملوا مع هاد لو سيت هذا سي فريمون Airbnb مايكروسوفت alors هنايا كيقول لك ما بين 10 سوايع حتى 30 ساعه بير ويك خصك تخدم مع هاد الناس هادو طالبين واحد يكون اكسبير ولو سين هو 3 سين ديال الدولار فوالا بالنسبه للناس هادو اللي كيخدموا لي جو فيديو ديال 3 دي 4K لوغو يعني فريمون خصك تكون لا كاليتي ديال ليماج ديالك زوينه اللي بغى الالوستراتور باش يقدر يخدم في هذا لو سيت هذا ما عليكم غير تخليو ليا دي كومونتير وتراسلوني في البريفي غادي نصيفط له لو لين ديال التيليشارجمون ديال الالوستراتور غراتويتمون اي بيان سور غادي نعطيه لو سيت فين غادي يقدر يكريي هاد لي لوغو هادو لان لي لوغو سي تري دوموندي باش نصايبوا ان لوغو فحال هكا ديالك كيكون اي غراتوي ما كتخسر حتى شي حاجه. الحلقه اليوم سالات كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا بهذه الحلقه وما تنساوش لايك دي كومونتير اي على بروشين تحياتي.